ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن 3 معادن اساسيه ومهمه جدا لمنع تكوين الخشونه ومنع امراض العظام عامه زي هشاشه العظام وزي المشاكل المرتبطه بالتهاب العمود الفقري وموضوع غضروف الانزلاق الغضروفي اللي بيحصل اسفل الظهر والانزلاق الغضروفي اللي بيحصل في الفقرات العنقيه. لو انا عندي انزلاق غضروفي اسفل الظهر، انزلاق غضروفي في الفقرات العنقيه، خشونه في الركبتين، خشونه في المفصل بتاع الحوض، خشونه في المفصل بتاع الكاحل، روماتويد، لازم اشوف الحلقه دي. الحلقه دي مهمه جدا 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 ليا. اول معدن معايا هو الكالسيوم. بص، الكالسيوم والكولاجين، احنا عندنا العظم، الغضروف، العضلات. كل ما الكالسيوم نسبته تزيد والكولاجين نسبته تقل، كل ما يكون النسيج هاردر، يعني اصعب اشد. يعني الكالسيوم زياده كولاجين اقل ده عظمه، كالسيوم اقل شويه كولاجين اعلى شويه ده غضروف، كالسيوم اقل شويه وغضروف وكولاجين اعلى شويتين اللي هو العضلات والايه والاربطه والاوتار. فانت لو الكالسيوم مهم جدا هو والكولاجين عشان تكوين ال العمود الفقري بتاعك، ومهم جدا لتكوين غضاريفك، ومهم جدا لتكوين العضلات بتاعتك. لا يمكن. فانت لازم تحافظ على ان الكالسيوم يكون يوميا نسبته في المعدل الطبيعي في اكلك، واللي انت تحافظ على صحة الغضاريف والكولاجين عامة باللي انت اما تاخد كولاجين ذات نفسه او تحافظ على ان الهرمونات بتاعتك تكون في المعدل السليم، لان هرمون الاستروجين مثلا عند السيدات مهم جدا عشان بنى الغضروف، وعند الرجال مهم جدا برضه هرمون الذكورة عشان خاطر حتى يحافظ على عضلاته بنسبة تكون قوية ويكون فيها شد قوي فما يحصلش خشونة الركبتين. وكده كده الكبد عنده هو بيكسر هرمون الذكورة وبيحول منه جزء لهرمونات الأنوثة. وعندك برضو الغدة الكظرية بتاعتك بتنتج هرمونات الأنوثة بكمية البسيطة اللي جسمك يحتاجها للوظائف بتاعتك الحيوية زي كده، بدون ما يعمل لك مشاكل في الذكورة بتاعتك. المهم، الكالسيوم بقى موجود فين؟ وهي أهم أسباب نقص الكالسيوم؟ ده اللي هنشرحه في حلقة النهاردة مع المغنيسيوم والبوتاسيوم. برضو الكالسيوم أول سبب لنقصه هو طبعا نقص فيتامين د. يعني لما بروح أحلل فيتامين د هتلاقيه عندي قليل، أعرف إن امتصاص الكالسيوم من الأكل بتاعك بيكون قليل جدا، لأن فيتامين د بيمتص الكالسيوم من الأكل بتاعك 20 ضعف المعدل اللي من غير فيتامين د. ففيتامين د ده ممكن يكون ناقص بسبب قلة أكلي، قلة طبعا قعدي في الشمس أول حاجة قبل أي حاجة. رقم 2، قلة الأكل اللي فيه نسبة عالية من فيتامين د زي زيت مثلا كبد الحوت. وعشان زيت كبد الحوت يمتص بطريقة جيدة لازم تكون المرارة تكون قوية وما يكونش فيها التهابات. كتر شرب القهوة، الكافيين وهو فيتامين د لا يجتمعان. ده ما يعني دراسة مؤخرا، أنا بحب القهوة ولكن باعتدال، بلاش حكاية 20 30 40 كوباية قهوة في اليوم. ليك 3 4 كوبايات أو ليك 3 4 فناجين قهوة، آخرك ما يزيدش عن كده، لأن زيادة القهوة والشاي بتقلب بضرر بالنسبة لفيتامين د وبالنسبة للعظم. الفشل الكلوي طبعا وضعف الكلى وكسور الكلى بيعمل مشاكل في الكالسيوم. كسور الغدة الدرقية بتعمل ضعف في الكالسيوم. التهاب القولون المزمن طبعا بيخلي الكالسيوم ما يمتصش. عشان كده احنا دايما بنقول للمرضى اللي عندهم التهاب في القولون مزمن ابعد عن منتجات الألبان وابعد عن القمح، لأن القمح ومنتجات الألبان على الرغم من إن منتجات الألبان فيها كالسيوم، بس البروتين اللي موجود في اللبن اللي بيعمل التهاب في القولون بيخلي الكالسيوم ده أصلا ما يمتصش، لأن التهاب الأمعاء والتهاب القولون والقولون العصبي بيخلي الكالسيوم لا يمتص، ويحصل واحد بقى مشاكل في الكالسيوم رهيبة اللي احنا هنقول عليها أو الأمراض المرتبطة بسبب نقص الكالسيوم. طيب ايه هي الأطعمة اللي فيها نسبة عالية من الكالسيوم؟ أنا وجهة نظري أهم طعام في نسبة عالية من الكالسيوم وآمن جدا وفعال جدا في الموضوع ده
ولان ربنا خلق فيه كمان الكالسيوم مع المغنيسيوم بتوازن غير عادي، بحيث الكالسيوم ما يعملش فرط تكلس او يعمل مشاكل، هو السمسم. السمسم كل 100 جرام سمسم يا جماعه، اللي هي 4 معالق كبيره تقريبا، بتديك تقريبا جرام كالسيوم. انت جسمك بيحتاج في اليوم جرام كالسيوم، الجرام ده موجود في 4 معالق كبيره من الايه، من السمسم. السمسم كمان مهم جدا للست، عشان السمسم بيعوض نقص هرمون الاستروجين، في ماده فعاله، الماده الفعاله دي بتعوض نقص هرمون الاستروجين، فمنها كالسيوم ومنها استروجين طبيعي، فبالتالي يبني الغضروف ويبني الجسم بدون مشاكل وبدون اعراض جانبيه خالص. لو احنا مثلا جينا نقارن الكالسيوم مع الجبنه، ال 100 جرام سمسم بيديك زي ما احنا قلنا جرام كالسيوم، ال 100 جرام جبنه بتديك ربع جرام من الكالسيوم في اليوم. فالسمسم اقوى من الجبنه. انا دايما بقول للناس ممكن ان احنا ناخد جبنه مع بيضتين كل يوم الصبح، ده مهم جدا عشان فيتامين د اللي موجود في البيض، وعشان طبعا الكالسيوم اللي موجود في الجبنه. انت ممكن تضيف عليهم كمان معلقه كبيره من السمسم ولا حاجه، عشان تعمل توازن للتركيبه الغذائيه بتاعتك الجميله دي. او اللي انت بمعنى اصح تاكل طحينه، ما الطحينه من السمسم، والسمسم فوائد الطحينه فيه كامله 100%، مفيش قلق ان شاء الله. الميزه كمان في السمسم اللي هو كويس للناس اللي متابعين حميه الكيتو، هو ما بيخرجش بره الكيتو يا جماعه. ال 100 جرام دول بيدوك 567 سعر حراري، منهم 72% دهون و11% بروتين و17% نشويات، فهو يعتبر طعام كيتوني. هو صحيح نسبه النشويات فيه عاليه سنه، بس انت لو حطيت على السمسم معلقه من زيت الزيتون قفلت القصه دي. عاوز تحط بقى على السمسم حاجه تظبطه جدا، حط عليه حاجه زي معلقه من زيت كبد الحوت. زيت كبد الحوت فيه نسبه عاليه من فيتامين د، فانت تظبط كده الامتصاص بتاع الكالسيوم اللي موجود في السمسم. طيب المصدر الثاني للكالسيوم هو قشر البيض. قشر البيض يا جماعه كل جرام من قشر البيض فيه 380 مللي من الكالسيوم. يعني انت محتاج 2 جرام من قشر البيض في اليوم عشان تاخد تقريبا يعني اللي هي الجرام اللي انت محتاجه من الكالسيوم في اليوم. بص ال 2 جرام دي تقريبا نص معلقه صغيره مطحون قشر البيض. قشر البيض ده له قصه. اولا قشر البيض امن جدا في استخدامه، ولكن بشرط اللي انت تغلي البيضه بقشرها طبعا لمده 30 دقيقه في الميه. يعني تسلق البيضه لمده 30 دقيقه في الميه. بعد ما انت تسلق البيضه لمده 30 دقيقه وتشوفها على الساعه، تاخد القشر بتاع البيض ده تحطه في البوتاجاز عشان ينشف. وبعد ما ينشف ما تولعش عليه البوتاجاز، سيبه في البوتاجاز ينشف، هو ينشف. وبعد ما ينشف تطحنه طحن كويس قوي بالمطحنه بتاعه البيت، بحيث ان انت تقلبه بودر وتاخد منه نص معلقه كل يوم. ده هيديك النص معلقه من قشر البيض، يديك اللي انت عاوزه من الكالسيوم في اليوم بالظبط، الجرام اللي انت محتاجه من الكالسيوم. طيب انا ممكن احط على قشر البيض، ممكن استخدمه مع حاجات، ممكن استخدمه مع فيتامين د. انا بحب قشر البيض، بالنسبه لي امن كتير من المستحضرات اللي موجوده كالسيوم في السوق. بس ارجوك ما تستخدمش ابدا قشر البيض الا بعد ما تغليه كويس، عشان خاطر تقتل الميكروب بتاع السالمونيلا اللي بيكون موجود في بعض الاحيان في القشر بتاع البيض، وممكن يعمل لك لا قدر الله حمى التيفود. طيب ايه الفوائد بقى بتاعه الكالسيوم لو انا مشيت على قشر البيض بانتظام، لو مشيت على السمسم بانتظام، لو مشيت على الجبنه بانتظام، واللي انا حافظ على مستوى الكالسيوم دايما يكون عندي طبيعي؟ رقم 1 بيخفض دهون الدم. رقم 2 طبعا يخفض دهون الدم مع الوقت، يعالج موضوع ضغط الدم يا جماعه، والكالسيوم من الحاجات اللي بتظبط ضغط الدم على فكره. رقم 2 بيعالج التهاب الاعصاب. لو واحد عنده التهاب في الاعصاب وتنميل وحرقان وبتعمل بعد كده شد عضلي، الكالسيوم يظبط لك الموضوع ده. رقم 3 بتعالج الفايبروميالجيا. ناس كتير بتعاني من الفايبروميالجيا، انا بنصحهم دايما لما بيجوا لي المركز عندنا باللي انا اقول لهم على الوصفه بتاعت قشر البيض، والله جباره فعاله جدا، وجربتها مع ناس كتيره جدا، والعلم بياكدها في الدراسات اللي اتنشرت عن الكالسيوم. رقم 4 بيعالج الكبد الدهني. إذا وجد الكبد الدهني فاعرف إن أنت عندك نقص في الكالسيوم على طول 100%. ده بسبب المرارة ما بتكون ملتهبة، فالالتهاب بيمنع فيتامين د، ففيتامين د ما بيقل بينقص الكالسيوم، فيحصل بقى تكلس العكس، بقى التكلس العكسي اللي هو تكلس الأنسجة اللحمية، ويسيب الكالسيوم الأنسجة العظمية زي السنان والعظم اللي المفروض يكون موجود فيهم كتير. رقم 5 مهم جدا لمرضى ارتفاع ضغط الدم، وانا قلتها في الاول مع دهون الدم. رقم 6 بيحسن من امتصاص فيتامين ب12. لو انت عندك نقص في فيتامين ب12 اللي هو بقى بيعمل التهاب في الاعصاب وحرقان وشد عضلي وحرقان في الاعصاب شديد جدا، واللي انا مش حاسس برجلي واعصابي زي اللي بيحصل لمرضى
السكر دايما تبقى تاخد مع فيتامين بي 12 كالسيوم، لان الكالسيوم وفيتامين بي 12 مع بعض بيحبوا بعض، عكس البوتاسيوم. البوتاسيوم وفيتامين بي 12 ما بيحبوش بعض، لذلك تلاقي الناس اللي بتاكل موز كتير تلاقي يحصل لها تنميل في رجليها، لان الموز فيه نسبه عاليه من البوتاسيوم، البوتاسيوم بينقص امتصاص فيتامين بي 12. رقم 7، وده مهم جدا، الكلام ده مهم جدا عشان القلب ينقبض. القلب ده مكنه، المكنه دي بتحتاج الكالسيوم عشان تنقبض كويس. في مصدر ثالث للكالسيوم غير السمسم وغير القشر البيضاء، هو طبعا منتجات الالبان، بس طبعا هو اقل من الاثنين دول. فانا لو انت ممكن تاخد منتجات البان ومعاها سمسم عشان تعوض النقص اللي فيه منتجات الالبان، بيكون الكالسيوم فيه مش بالنسبه الكويسه. وحافظ دايما على فيتامين د عشان خاطر تخلي الامتصاص جيد والتمثيل جيد في الجسم. اما بالتعرض للشمس بنسبه اكتر من 20 دقيقه في اليوم، واللي انت تكون على الاقل ايدك دي متعريه، او اللي انت تستخدم فيتامين د عن طريق الفم بانتظام، او اللي انت تجيب في دروب اللي هي القطاره دي وتحطها كامله زي ما هي على لبن كامل الدسم وتشربيها مره واحده، او تشربها مره واحده في الاسبوع على كل يوم جمعه، بس لازم يكون اللبن كامل الدسم، وتحط القطاره كامله، تفك القطره كده وتحطها كامله، هي كلها على بعض اصلا ما فيش منها مشكله، ما فيش منها ضرر خالص ان شاء الله. فيتامين د كمان زي ما احنا قلنا موجود بكثره في البيض، وانت برضه بتحتاج فيتامين كاف 2 في الورقات الخضراء زي الجرجير، وزي اللي هو الناتو اللي عندنا، ام كي 7 اللي عندنا، ده بيساعد ان فيتامين كاف 2 بيمنع التكلس اللي هو المش طيب، اللي هو تكلس اللحم وليس تكلس العظم والاسنان. تاني عنصر معانا النهارده هو المغنيسيوم. المغنيسيوم ده يا جماعه ليه 600 فايده في الجسم، من اهم الفوائد بتاعته اللي هو بيمنع السكر، بيمنع الموضوع العطش الشديد، اعراض كمان السكر، بيمنع كمان بيزود حرق الدهون. المغنيسيوم ده مهم، حتى كان زمان المدرسين عندنا في الثانوي بيجيبوا كده كويل من المغنيسيوم ويولعوا تلاقيه يعمل وهج كده، لان المغنيسيوم من العناصر اللي بتزود الحرق في وجود الاكسجين. نفس القصه برضه، المغنيسيوم مهم جدا في الجسم عشان الحرق بتاع الدهون. المغنيسيوم موجود فين؟ رقم واحد في مصادر المغنيسيوم دم النبات. احنا قلنا ان الكلوروفيل اللي اسمه دم النبات او اليخدور اللي بيدي للورق الاخضر بتاع النبات اللون بتاعه، الكلوروفيل ده عباره عن الماده البنائيه بتاعته او العنصر البنائي بتاعه هو المغنيسيوم. زي ما انت عندك الهيموجلوبين العنصر البنائي بتاعك هو الحديد، الدم بتاع النبات العنصر البنائي بتاعه هو المغنيسيوم. فانت عشان تاخد مغنيسيوم كويس تشرب دم النبات. دم النبات بيعمل ايه يا جماعه؟ لو تسمعوا عن القصه دي، يقول لك انا بعمل ديتوكس، بشرب بقدونس، وبشرب كرفس، وبشرب جرجير، لان الورقات الخضراء دي المغنيسيوم اللي فيها بيزيل دهون الكبد، فبالتالي بيساعد جدا الجسم يتخلص من الدهون كمان اللي في الشرايين، فبالتالي يحصل فعلا ديتوكس، والمرارة تتنظف من التكلس اللي فيها ومن الحصوات اللي فيها، لأن المغنيسيوم بيشيل حصوات المرارة. حتى أساسيات علاج التهاب المرارة، حصوة المرارة، دايما بنقول للمريض النظام الغذائي النباتي البعيد عن الدهون الشديده، وبعيد عن السكر، وبعيد عن القمح، لان دي الحاجات دي كلها بتزود الدهون الوحشه وبتعمل التهاب شديد جدا في المراره. لب القرع من المصادر المهمه جدا للمغنيسيوم. الشوكولاته من المصادر المهمه جدا للمغنيسيوم. البوتاسيوم برضو مهم جدا لصحه العظم وصحه المناعه بتاعه المفاصل. البوتاسيوم منشور عنه دراسات اللي هو بيمنع كمان الإصابة بالروماتويد وبيعالج الالتهابات بتاعة الروماتويد. انت البوتاسيوم ده موجود في السلطة الخضراء، لو انت اكلت 7 كوبايات من السلطة الخضراء في اليوم يحافظ لك على مستوى البوتاسيوم في المعدل اللي انت محتاجه، اللي هو فوق ال4 جرام في اليوم. وكذلك موجود في الموز بنسبة كبيرة جدا، ولكن خلي بالك ان البوتاسيوم لازم ان انت تاخد معاه فيتامين بي 12 يكون طبعا مفصولين، يعني انت بتاخد بوتاسيوم كتير لازم بي 12 بس في اوقات مفصوله، لانهم هم بيعكسوا بعض في الجسم وبيعكسوا بعض في الامتصاص. فلازم تعرف الموضوع المهم ده جدا. حتى احنا اتعلمنا من الامريكان لما كنا بندرس منهم الحميه الغذائيه، ان احنا دايما بنفضل ان احنا ندي المريض في الكيتو الرقائق الخميره، لان الرقائق الخميره فيها نسبه عاليه جدا من فيتامين بي 12. وانا دايما بقول للناس انت عندك مصدر لفيتامين بي 12 فظيع، اللي هو المحاريات زي الجندفلي، وزي اللي هو كل المحاريات فيها نسبه عاليه من فيتامين بي 12. مهم جدا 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 لصحه اعصابك، مهم جدا لصحه عضلاتك.
يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، ما تنساش ان انت تعمل طبعا سبسكرايب او اشتراك في القناه، وتفعل طبعا زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وما تنساش ان انت تشير الحلقه على الواتساب وعلى الفيسبوك، واكتب في الكومنتات كل اسئلتك انا برد عليها. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبيه واسرار وفوائد النباتات الطبيه والجديد في عالم التغذيه العلاجيه لصحتك ولصحه عيالك. اشوفك على خير.